مرحبا بالجميع، لا تنسوا الاشتراك والضغط على الجرس والإعجاب بالقناة. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. حبيبتي مرحبا بكم فيديو جديد من فيديوهاتي. كما شفتم من العنوان ان شاء الله فيديونا اليوم غادي يكون حول روتين عادي يعني من ايامي، واللي هو روتين يوم التسوق. غادي نحاول نعطيكم فيه يعني واحد النقاط مهمة جدا خلال التسوق، يعني كيفاش تشري بذكاء، كيفاش تسيطري على الميزانية تاعك ان شاء الله لما تروحي تشري، يعني ما تحطيش كل اموالك في هذاك السوق ان شاء الله. وهذه النصائح مفيدة بحول الله تعالى. فقط أخواتي كرما منكم ومن جودكم ما تنسونيش من لايكاتكم أخواتي، لأنكم بها راكم تشجعوني وتخلوني نقدم لكم المزيد إن شاء الله. لأنه مرات يعني باش نكون صريحة معكم أخواتي، مرات نحس بالإحباط يعني لما نشوف روحي ندير من مجهود كبير نبذله من خلال التصوير أو الأفكار أو المونتاج أو غيرها، لكن ما نلقاش استجابة. ففضلا وليس أمرا، يعني لايك واحد ما غاديش يدي منك، ومجاني طبعا غيكون غراتوي. فحطوا لي هذاك اللايك اخواتي، راه يعطيني دعم معنوي كبير. بارك الله فيكم مسبقا. بالنسبه لي اخواتي الموضوع تاع اليوم كما قلت لكم هو التسوق، يعني كيفاش تروحي تشري بذكاء، سواء من السوق، من المارشي، من المحلات، من الملابس، الاغذيه، غيرها، يعني في كاع العالم تاع التسوق. غادي نعطيك واحد النصائح من خلال يعني الخبره تاعي، من خلال يعني التجارب تاعي، النقاط اللي استنتجتهم. نتمنى ان شاء الله انك تستفادي معايا اختي. بالنسبة للخضار هاد المرة لما رحت للسوق ما جبتش معايا حاجة كبيرة، جبت فقط الأمور اللي كانوا خاصيني، لأنه عندي يعني كمية ما شاء الله عليها من الخضار. غادي تشوفوهم بعد معايا في الثلاجة. كما غادي تشوفوا طريقتي في الاحتفاظ بالأعشاب، يعني اللي هما قزبر ومعدنوس وكذلك. وغادي نشارك معكم طريقة أيضا تاع التمر والمكسرات. بقاو فقط معايا وندخلوا في موضوعنا مباشرة. بالنسبة للموضوع تاع اليوم اللي قلت لكم عليه، أنه النقاط اللي نراعوها خلال التسوق، خلال المشتريات تاعنا، كيفاش نروحوا نشرو كذا. كاين بزاف اخوات اللي يعانوا من هذه النقطه لما تروح للسوق، يعني يا تخرج على الميزانيه، يا تجيب امور لا علاقه بالامر اللي كانت راح تشري، يا تشري الحوايج كاع اللي ما تحتاجهمش، والحاجه اللي راحت من الاساس على جالها ما تجيبهاش. يعني كاين بزاف تاع الامور يصراونا لما نروحوا للتسوق، سواء خضار، سواء ملابس، سواء اواني، يعني بزاف تاع المغريات نطيحوا فيهم. اذا اخواتي لما نروحوا للسوق خاص اول امر نديروه هي عمليه الجرد. خاص نكونوا عارفين، والمراه الفحله اخواتي تكون ملمه بامور المنزل تاعها، تكون عارفه ش عندها في الثلاجه، ش عندها في المجمد، ش عندها في البلاكار، في بيت الخزين، في السله تاع الخضر. يعني بزاف تاع الامور خاص تكون ملمه بهم. من هذاك المنطلق تكون توجد جدول الاكل تاعها. اذا كانت امراه تبغي تكتب جدول الاكل، اذا كانت كيفي ما تبغيش تكتب، انا صراحه اخواتي نكتب على جال القناه، انما على جالي انا ما نكتبش، لانه عن ظهر قلب، لانه الشيء ماشي يعني يجي فيه من عندي، شي تربيت عليه. انه امي كانت تدير ولا ماما كانت تدير لنا منيو، يعني على بالي لما كنا نقرو نشفى بلي كان عندنا يوم السبت كذا، يوم الاحد كذا، الى يوم الخميس، يوم الجمعه ماما طيب لنا كذا. لكن يختلف فقط في طريقه الاعداد، ربما يختلف في المكون، بقوليات كاع بقوليات، لكن مره دير عدس، مره اللوبيا بيضاء، مره اللوبيا حمراء، وهكذا. اخواتي هذا بالنسبه لجدول الاكل ترتبيه. لكن جدول الاكل بروحه خاص تعتمدي فيه على امور، تعتمدي على الثلاجه مره، تعتمدي على المجمد مره، تعتمدي على سله الخضار مره اخرى، تعتمدي على البلاكار مره اخرى، يعني تدي منها البقوليات، العجائن وغيرها، تعتمدي على بيت الخزين اذا كنتي مصبره سلطات، اذا كنتي مصبره فلفل حار، مخللات، يعني تعتمدي على هاد الامور كلها. كذلك هناك بعض الامر ولا امور تصرى لما نروحوا للسوق، هي انه المرأة إذا ما كانتش دايرة الجرد تاعها، ما كانتش عارفة ش عندها وكذا، غادي تروح وتشري وخلاص. من بعد كي ترجع للدار عندي الجزر، بالتالي تقيس ربما الجزر القديم، تقيس الخضار القديمة. وهنا ندخلوا في التبذير. التبذير راهو حاجة كبيرة عند الله سبحانه وتعالى، حذاري منها أخواتي. كاينة واحد النقطة أخرى أخواتي اللي ما يراعوهاش الأخوات، هي ربما
ماشي ما يراعوهاش، تبان لهم امر عادي جدا. هي لما تروح للسوق تشري من اول محل، يعني اي دخلت للسوق، نحكي لكم مثلا على سوق الخضر، الطابله الاولى تلحق تشري وتخرج، يعني ما عندهاش الخاطر انها كذا. وبالتالي اخواتي ربما لو كان مشيتي زوج خطاوي غادي تلقيه بثمن اقل وبنفس الجوده وربما احسن. فحذاري اخوات، خاصكم تدوروا السوق، شوالا عقلي على المكان. مثلا في بلاصه فلانيه هذا كان يبيع ب5000، مشيت شويه هذا يبيع ب6000، هذا يبيع ب10000، هذا كيبيع ب4000 بصح مدباله، نعاود نرجع للسيد تاع 5000، يعني ثمن معقول ومليحه. يعني تصبر معايا اسبوع ل 10 ايام في الثلاجه، وانا نحاول انني نستغلها في هذاك الوقت. هذه نقطه مهمه. نقطه اخرى اخواتي هي مع من نروح للسوق، خاص نكون نعرف مع من نروح للسوق. يعني ماشي اي واحد نديه معايا للسوق. اذا كنت انا رايحه مثلا عندي جاراتي ولا عندي كذا، خاصني نخير شكون هذه المراه اللي غادي تروح معايا للسوق. نجرب. رحت معايا النهار الاول شفتها هذه المراه تعيب بزاف، هذه المراه زواخه، هذه المراه تفوخ، يعني غير يعطيك فوالا شريتها بالشيء الفلاني. هذه المراه نحسيتها باللي واحد المراه متسلطه وقياديه فوق اللازم، وحسيتها انها تتحكم فيا بواحد الطريقه نحبس. شفت هذيك المراه انها بخيله ومقتره بواحد الطريقه عجيبه نحبس نوقف. هاد المراه ما تزيدش تروح معايا للسوق. لقيتها هذيك المراه اللي تكون متهكمه، يعني تزعق على اي حاجه، توسي اي حاجه وتستهين باي حاجه، نحبس ما نروحش معاها للسوق. يعني انتي كي تعرفي اكي كبيره وتعرفي، اكيد تعرفي تخيري وتعرفي تميزي الانسان كيفاش داير. فحذاري اخواتي، ما يجبد لك من جيبك، ما يجبد من جيبها، راهي ما تدي لك هي وتصرف عليك. حذاري اخواتي، تدي لك من جيبك. انت كي تقول لك هذيك ما تشريهاش وما ديريهاش غير زوخ وفوخ وغير شوفوني، لا، هي كي تشري تفاح تاع 45 في الكيلو وانت ما تقديش عليه، راه كاين تفاح تاع 10000 وتاع 15000 او نفس الفيتامينات. انتي تشري تفاح حبة تشينا قد البطيخة ودير ب25 في الكيلو، وانتي قادرة غير على تفاح هي مهم تشينا مثلا اي لقيتيها ب10000، ماشي مشروط عليا انا تشينا هذه اللي دايره قد الدلاعة يا اخي. فيتامين سي، كاع فيتامين سي. حذاري اخواتي من هاد الاخوات، بزاف يتجاهلوا يتغافلوا على هذه النقطة. اذا اخواتي انتبهوا لها. كاين واحد الامر اخر اللي يتغاضاو عليه الاخوات لما يروحوا للتسوق، هي الفرص. يعني تروح تستسلم مباشره للمغريات، وكي ندخلوا السوق هناك مغريات، نشوفوا خضار هكا تبري، كاين اللي يقعد يرش فيها، كاين اللي يحطها بواحد الطريقه عجيبه، كاين اللي يستفها ما شاء الله، كاين اللي يغريك يعني بالاخر بكم تاع الناس اللي دايرين به. يعني الاستسلام للمغريات، نلقاوه عارضها بشكل معين، نلقاو مزوقها، نلقاو كذا، فنروح نبغي نزيد انا تاني نشري حتى وراها عندي. لا اخواتي، ما تستسلميش للمغريات الا في حاله واحده، نفتح القوس. ما هي تلك الحاله؟ الحاله هي اللي نقولها احنا بون اوكازيون. لقيت هذيك بون اوكازيون شياله، سواء لقيت انه هذاك الشيء راهو بثمن جد معقول، يعني على بالي انه هذه الفرصه ما غاديش تتعاود، يعني الثمن تاعه كي نقول جد معقول معناتها جد معقول يكون ناقص بزاف. يعني ما غاديش نقول له اني الخضار هذه اليوم نقص فيها بصح غدوه غير غدوه تدخل بكثره للسوق وبالتالي غادي تنقص. لا، غادي نشوف زوجي ولا انا شحال مداري نشري هذاك الشيء، مداري نشريه بالشيء الفلاني، اليوم راه منقصين فيه تاع الصح، اذا نشريه. على بالي انه هذا الشيء ما غاديش يكون نادر، مثلا يكون دخل غير دخله وحده وما غاديش يتعاود. يعني اونجاجي فيه كما انا اونجاجيت خطريفات في الزنبه، لانه على بالي وكنت متاكده وصح صراحه شريته بعد ما عاودش تلاقيته، لانه كيما هكا هذه اللي يسموها بون اوكازيون. بصح انه على بالي الزيتون دخل دخله جديده دخل بثمن، وعلى بالي انه في المناطق الفلانيه مازال ما قلعوش الزيتون، مازال ما نفضوش الشجر، اذا راهو نادر بسياسه غادي تدخل مثلا الشجر تاع سكيكدا، غادي تدخل تاع جيجل، غادي يدخل الزيتون بقوه للسوق، على بالي غادي يطيح، فما نستعجلش. الزيت كذلك نفس الشيء، كاين امور نخدم مخي فيهم واحد شويه. اذا اخواتي راعوا هذه النقاط وحاولوا على جيوبكم، ما تستسلميش لا للصديقه، لا لجارتك اللي راحت معاك، لا لاختك بنت امك كي تقول لك فوالا علاه عليك شري هادي وهادي بالزوخ فقط. يعني انا على بالي انه هاد الخضار مليحه وتصبر معايا، على بالو اني هاد اللبسه تجيني شابه، على بالي انه هاد الحذاء مثلا اذا لبسته حتى هو ب50,000 حتى ب60,000 حتى ب100,000، لكن صباط جا معايا شباب وعاجبني، وعلى بالي انه
ما نلقاهش بهذيك السومه مره اخرى، فهنا ما يهمنيش رايها تلبس هي تاع 400,000، انا نلبس صباط تاع 100,000، ما همنيش فيها ومشي شغلي، والله يسهل عليها. كونوا قويات اخواتي لما تدخلوا السوق، ودوروا وساوموا، مشي من اول محل ومشي من اول طابله ومشي من اول كذا نروح نشري ومن بعد نقول الثمن راهو غالي. انا ما درتش السوق، انا ما على باليش. وكان كي ندخل السوق اني نلقى الطابله الاولى يبيع ب10 بصح لما ندور اني نلقى بعد كلك متر، يعني بعد عدة أمتار ربما في الدورة، ربما من نعاود نلقى واحد مخرجها من البحيرة تاعه مسكين طالب فيها غير 3000 غير 4000. علاه عليا ومن بعد نبقى ندور في ديك الدوامة. كذلك أخواتي البخل، يعني كاين بعض الناس يشحوا على أنفسهم واحد الأمور، يعني بداعي التقشف، بداعي الاقتصاد، بداعي الاقتصاد أخواتي ماهوش أنني نبخل، أني نحرم روحي، أني ما ناكلش الخضار ولا الفاكهة الموسمية، أنه كذا، أني نتناول منكش لكن بكميات معقولة بثمن معقول. يعني ما ناكلش تفاح، أنا ناكل تفاح لكن على نشري أنا تفاح 45 في الكيلو، وعد تالي تلقي هذاك التفاح 45 بداير كي الكاوتشو، لما تاكلوه صدقوني اخواتي كي الكاوتشو. لكن لما تاكلي هذاك تاع الجنان حتى وحجمه صغير يجي حلو وبنين. لكن خيطنا هذيك الزواخه هذيك حبيبتنا، تفاح صغير ديتي تفاح تقول كاوكاو كذا، منا حذاري اخواتي، لانه اني شفت ناس وعرفت ناس وقريت قصص وشفت قصص وسمعت قصص من عند ناس سبحان الله كارثية كارثية، يعني ما هيش تجبد من جيبها أختي، أي تدي من جيبك، انتي اللي كتصرفي، انتي اللي عارفه راجلك شحال يدخل مسكين وشحال راه يتعب وشحال راه حامل الذل على هذوك زوج صوردي. استحفظي عليهم اختي وعرفي كيف تصرفيهم في المعقول. الاخوات اللي ازواجهم نفس الشيء اللي هو راه يصرف، نبهيه لهذه النقطه، قولي له ساوم، لانه كاين ازواج ما يساوموش. انا زوجي واحد منهم ما يساومش، يدخل للسوق يرفد وعد تالي يقول شحال جاتك. وانا هذا الشيء ما نبغيش اخواتي، لانه انا من النوع اللي نبغي نساوم، خاص نعرف شحال يبيعها فلان الفلاني وشحال يبيعها فلان الفلتاني، واذا عجبني الثمن ما على بالي لا بفلان هذاك اللي موالف نشري عليه لا بفلتان، نروح نشري وين نلقى راحتي انا، السعر اللي يناسبني انا واللي يمشي لي انا. هادو هما أهم النقاط اللي كنت باغية نركز عليهم اليوم، وإن شاء الله في الحلقات القادمة غادي يكونوا نقاط واحد أخرين غادي نتكلم عليهم، وغادي نحكي لكم واحد القصة غادي إذا كنتم مهتمين بالقصص خلوها لي في التعليقات، غادي نحكي لكم حكاية هادو زوج صحابات هادو واش صرا لهم لما راحوا يشروا واحد الشيء وكبرت القضية تاعهم، يعني قضيتهم سبحان الله. المهم اخواتي بالنسبه لي ثاني امر كما شفتوا معايا هنايا كنت شاركت معكم التمر، هو اللي لقيته بون اوكازيون هذه المره، لقيته ب15 في الكيلو، جبت كميه وكل مره نلقاه بكميه نجيب كميه اخرى. لماذا؟ لانه مازال ما لقيتش التمر اللي يستاهل انني ندسه رمضان، يعني نلقى التمر عادي جدا. وكاين واحد التمر راني نجرب فيه واحد الطريقه، كنت درت واحد الاتصالات لمدينه غردايه وسقسيتهم على واحد الطريقه شفتها عندهم في الاحتفاظ بالتمر، وراني نجرب فيها في التجريب. اذا نجحت معايا اخواتي غادي نشاركها معكم ان شاء الله بدون مجمد بدون ثلاجه، طريقه رائعه جدا. اذا نجحت معايا في داري هنا في الطريف غادي نشاركها معكم بحول الله تعالى وتستفادوا منها. بالنسبه للامر الثاني اخواتي اللي هو المكسرات، كاين بزاف اخوات سقساوني قالوا لي كيفاش نحتفظوا باللوز بالجوز بكذا. اذا كان اللوز والجوز في القشره تاعه يعني كما تقلعوه من الشجره وتيبسوه، خاص تيبسوه عرضوه للشمس يبس وجيبوه عادي حطوه في البلاكار تاعكم في حاجه مفتوحه، يعني في سله ولا عفسه مفتوحه، وحطوا معاه كاش حجره تاع ملحه ولا وخلوه يبقى عندكم سنوات ما يصرى له حتى والو، لكن ديروا معاه الملحه باش ما تدخلش السوسه. ثاني امر اذا كان عندكم مقشر كما انا هذا اللي نشريه وهذا مهجن اخواتي، هذا ماهوش تاع البلاد، اللوز تاع البلاد لكن الجوز مهجن يعني تاع ليترونجي، هذا اخواتي ما يصلحش انه
يتخبى ابار في المجمد، لانه بالخوف يتسوس، يعني بالخوف يتسوس، وكل المواد المهجنه تتسوس بسرعه. فحاولوا انكم تحطوها في المجمد. لما تحطوها في المجمد، وسبق لي وشاركتكم وقلت لكم بالنسبه للتجميد راه عنده قوانين، عنده مده احتفاظ، عنده طريقه الاحتفاظ بهذاك الشيء. يعني ارجعوا للفيديو تاع المجمد، كتبوا فقط مجمد في دار وصفات مفيده يخرج لكم الفيديوهات تاع التجميد. اذا نديروه في المجمد ما يصرى له حتى والو، لكن نديروه في علب محكمة الغلق. بالنسبة للعلب اخواتي هادو شاركت معكم منذ سنوات، وربما كنت انا من الاوائل اللي شاركوا معكم ان لم اقل الاولى بكل بكل تواضع. يعني شاركت معكم العلب هادو، قلت لكم الصغيرة دير 1000، الكبيرة دير 2000، عند اللي يبيعوا صوالح الكاطو، محلات بيع مواد الحلويات، وما شاء الله عليهم في الاحتفاظ. هنا مثلا راني دايره كاوكاو محمص في يعني مقلي، في العلبه الاخرى كاوكاو يعني ماهوش مقلي، كاوكاو ابيض كيما جبته كيما خليته. نفس الشيء بالنسبه للجوجلان، كاين اللي محمص مقلي، كاين اللي ماشي مقلي. بالنسبه للجوز واللوز اخواتي ماهمش مقليين، يعني عاديين جدا. نشريهم كما شفتوا معايا في فيديوهات سابقه بكميه يعني تاع كيلو 2 كيلو يعني، ونحتفظ بهم. وهذا هو المجمد تاعي، هذه تاع الثلاجه اخواتي، ماهوش المجمد الكبير تاعي، محتفظه هنايا بالتمر. الكميه هذه فقط اللي عندي، مازال ما خبيتش كميات كبيره. عندي كذلك المكسرات هادو اللي كنت تشوفوا فيهم، دايرتهم صغار في العلب هادو اللي نتناولوا منهم سواء في فطور الصباح ولا سواء في السهره ولا في العشيه، ولا ندير بهم الحلويات نحطهم قدامي. اذا اخواتي هذه كانت طريقتي في الاحتفاظ المكسرات. نتمنى ان شاء الله ان الفيديو تاع اليوم فاتكم. نقطه فقط قبل ما نختم الفيديو، بالنسبه للحشيش قزبر ومعدنوس، حطوه دائما امام المروحه في كاس فيه شويه تاع الماء، يبقى لكم مده طويله ما شاء الله عليه. نتمنى ان شاء الله خرجتوا بافاده واستفاده مع مفيده. تحياتي لكم، نبغيكم بزاف، والسلام عليكم.